وعليه كور طويل؟ لا لا. هيا بسم الله. هذا اللي راه يديسيني، مش عارفه شكون. ندير ريكورد. هاني دايره، شوفوا راك ندير ريكورد. Oui, راكي دايره وي كاينه. Ok. Bon, le cours d'aujourd'hui, c'est le rétrécissement mitral. Le plan, c'est le rappel FIF, définition, anapathe, physiopathe, diagnostic, évolution, complication, traitement. Je suis à Mataline, les QCM, les pas les années passées. Je suis bizarre, j'ai eu de 3 QCM ou là, je suis bizarre. Ok. نبداو بالانترودكسيون. سامحوا علينا هاد الوجه. شكون هذا؟ سامة دمحي. سامحوا علينا هاد الوجه. ثانك يو. ايا نبداو بالانترودكسيون، خاطر اللي فات درناها غير باش نديرو الديفيرونس بين لانسوفيزونس والريتريسيسمون. صح. عندنا دو فاز في لو سيكل كاردياك، عندنا دياستول وعندنا سيستول. دياستول هي الفاز تاع الغومبليساج وين لي فونتريكول يتعمروا بالدم. داكور، عندنا الدم يكون في لي زوريكول وغادي يهود الفونتريكول، هذه هي دياستول. تسمى وينهم لي فالف اللي يكونوا اوفيرت، عندنا هادو زوج، الميترال والتريكوسبيديان. داكور، تسمى دياستول عندنا الغومبليساج، هادو زوج يكونوا محلولين، والاورتيك والبولمونير يكونوا مبلعين. alors que durant la systole عندنا لا فاز تاع ليجيكسيون وين هادو زوج غادي يتبلعوا اللي هما الميترال والتريكوسبيديان غادي يتبلعوا، ولو سون غادي يروح من لي فونتريكول. ça dépend، كيما في الجهه الغوش غادي يروح vers لو كور، وفي الجهه الدروات غادي يروح vers لي بومون. داكور، تسمى وينهم اللي يكونوا محلولين غادي يكون لاورتيك والبولمونير. الريتريسيسمون متى يصرى؟ غادي يصرى في لي فالف اللي نورمالمون في هذاك الوقت يكونوا محلولين بصح هما يكونوا مبلعين شويه، هذه نعيطوا لها ريتريسيسمون. داكور، الوغ كو لانسوفيزونس كيما حدا اللي فات درناها، وهذيك لا فاز اللي نورمالمون هذوك لي فالف يكونوا نورمالمون يكونوا محلول، لا بلوتو يكونوا مبلعين بصح كي ترى لها انسوفيزونس غادي يولونا محلولين في هذيك لا فاز اللي نورمالمون يكونوا فيها مبلعين. داكور، دونك نشوفوا غير يعقلوا باللي ريتريسيسمون سي دي فالف اللي غادي يكونوا مبلعين في وقت اللي نورمالمون غادي يكونوا محلولين، والانسوفيزونس غادي لي فالف تاعنا يكونوا محلولين في وقت بلوتو مبلعين في وقت لا محلولين في الوقت اللي يكون نورمالمون مبلعين. داكور، دونك لا ديفينيسيون تاع اليوم لو كور تاعنا سي لو ريتريسيسمون ميترال. قال لك لو ريتريسيسمون ميترال réalise un barrage au remplissage diastolique ventriculaire gauche par réduction de l'orifice mitral fonctionnel. Donc rétrécissement. D'accord, c'est les valves تاعنا غادي يكونوا مبلعين وينتا durant la diastole parce que علاه قلنا durant la diastole، هاي لا diastole normalement la valve mitrale تاعنا تكون محلوله باش لو سون يهود، بصح هنايا عندها ريتريسيسمون غادي تولي شويه مبلعه، هذه تاع شويه مبلعه نعيطوا لها ريتريسيسمون ميترال. داكور، دونك ريتريسيسمون ميترال réalise un barrage يعني مبلع au remplissage diastolique ventriculaire gauche par réduction de l'orifice mitral fonctionnel. Donc هو علاه يكون مبلع parce que la surface تاع l'orifice mitral fonctionnel غادي تنقص تولي moins de 2,5 وهي في لا نورمال تكون من 4 ل 6. داكور، تسمى لا surface تاعها نقصت ولا عندي ان ريتريسيسمون ولا دي فالف اللي يكونوا ريتراكتي ولا ريتريسي ولا surface تاعهم صغيره اللي بيناتهم. قال لك لوريجين تاعها اي بريسك توجور روماتيزمال. هذه سهله باسكو خاطر اللي فات في الانسوفيزونس درنا بزاف تاع لي زيتيولوجي، هنايا سهله عقلوا غير هاد لوريجين سي روماتيزمال بزاف. ce qui explique sa fréquence dans les pays en voie de développement. انا درناها ولا مازال؟ امين ولا نخلط بها اندوكارديت صح. دونك قال لك لوريجين تاعها سي سورتو روماتيزمال وعلى بها نلقاوها بزاف في لي بي اون فوا دو ديفلوبمون. كاين اون اوتر ايتيولوجي اللي هي الكونجينيتال بصح الي ترو رار. داكور، تسمى كاين دو ايتيولوجي تاع الريتريسيسمون ميترال، عندنا سوا اكيز اللي هي الارارا سوا كونجينيتال اللي هي رار. دروك علاه الروماتيزم ارتيكولار ايغو يدير لي ان ريتريسيسمون ميترال و en même temps غادي يدير لي انسوفيزونس ميترال. علاه؟ باسكو الروماتيزم ارتيكولار ايغو سي اون انفلاماسيون كي va toucher بزاف تاع لي تيسو ومن هاد لي تيسو عندنا لو كور. دونك سي اون انفلاماسيون كوم توت انفلاماسيون من غادي تروح تخلي موراها دي سيكاتريس، تخلي موراها دي سيكيل. هادوك لي سيكيل غادي يكونوا دي فيبروز، هذيك الفيبروز غادي تكون في لي فالف سي سورتو في لي فالف وفي لي كورداج. داكور،
دونك كي تكون في لي كورداج ايماجينو هاد بلوتو في لي فالف، هاد لي فالف كانوا نورمال سوبل، ومن بعد يولوا ريتراكتي ريتريسي ومزيرين بزاف وناشفين. داكوغ، تما يولوا تما يولي ليسباس اللي بيناتهم صغير بزاف، شغل يقعدوا في بلاصتهم ميولوش يقدروا يتحلوا فاسيلمون. ديورون لا دياستول نورمالمون يتحلوا، ما غاديش يولوا يتحلوا اليز. داكوغ، باسكو راهم ريتراكتي وفيبروزي. En même temps, قلنا غادي دير لنا une insuffisance mitrale. نديروها ريفيزيون على ديرنا insuffisance mitrale باسكو هادو لي دو فالف كاين واحد لي كورداج هنا، غادي يقبضوا لنا لي فالف، هما اللي يحلوا ويبلعوا. هادو لي كورداج لو كان يولوا ثاني صارلهم اراره وموراهم اون فيبروز، يولوا ريتراكتي وريتريسي. اي ايماجينو كاين كورداج هنا يولي صغير، يولي لا لونغور تاعها صغيره باسكو ريتراكتي، يولي يجبد من تما يخليه طول طون محلول. هو ما راش باغي يكون محلول دورون لاسيستور، خاصه يتبلع. على بها ديرنا اون انسوفيزونس ميترال. داكوغ، دونك سي على لو ريتريسيسمون ميترال. قلنا سي ان باراج. وين تنقولوا عندي ريتريسيسمون الا كانت لا سورفاس تاع لوريفيس ميترال اقل من 2.5 سنتيمتر كارو. عندنا دو زيتيولوجي، وحده اكيز اللي هي الروماتيزم ارتيكولير ايغو، قلنا بار لا كالسيفيكاسيون ولا ريتراكسيون تاع لي فالف. En même temps, غادي نسموها associée مع l'insuffisance mitrale. وثاني كاين une autre étiologie اللي هي congénitale، elle est exceptionnelle. يعني نلقاو une sténose congénitale، l'enfant يزيد بهذوك لي فالف يكونوا متقاربين بزاف. داكوغ، كاين مع تحت ثاني قال لك cette pathologie atteint surtout la femme jeune parce que le rhumatisme articulaire aigu touchina بزاف la femme jeune. على بها même هي اللي هاد la pathologie touchina les femmes jeunes. فوالا. دونك هذا الشيما تاع هما لي دو فوي تاع نورمالمون لوريفيس ميترال، راهم هنايا ترو ريتراكتي ومتقاربين بزاف. على بها ما يتحلوش ديورون لا دياستول، بلوتو ما يتحلوش وما يخلوش لو سون يفوت اليس. على بها نقولوا بلي عندي ان ريتريسيسمون ميترال. نروحوا هادي شنو دايره لا فيزيوبات. بون هما في الكور دايرين ولا انابات ومن بعد الفيزيوبات قلبت باسكو كي نفهموا الفيزيوبات غادي نفهموا الانابات فاسيلمون. الوغ قال لك لا سورفاس ميترال نورمال هي من 4 ل 6 سنتيمتر كارو. داكوغ، هذه قلناها. لي موديفيكاسيون هيموديناميك اباريس ا بارتير دون سورفاس موان دو 2.5 سنتيمتر كارو. دونك اون فوا تولي لا سورفاس اقل من هذه صا يبداو لي موديفيكاسيون هيموديناميك يبانوا. نبدا نقول بلي عندي ان ريتريسيسمون ميترال. اون فوا تولي اقل من 1.5 هنا البروبليم il est très important. وهنايا نقولوا بلي عندي ان ريتريسيسمون ميترال سيري، وهنا سي اون انديكاسيون شيرورجيكال ديريكتومون. داكوغ، دونك هي نورمال من 4 حتى ل 6. كي تهود اقل من 2.5 يبدا الريتريسيسمون. اون فوا تولي موان دو 1.5 هنا نقول بلي عندي ان ريتريسيسمون ميترال سيري. J'ai une question à faire, s'il te plaît. Pour ce qui est de le rétrécissement, est-ce qu'il concerne la diastole et la systole en même temps ou là c'est comment? Il concerne les ouvertures, ils sont normalement ouvertes, ils sont un peu fermées, c'est ça? Voilà, هي normalement في la diastole. La diastole, c'est normalement la diastole هي كي تكون دايره. D'accord. تكون محلوله باسكو هي تكون اوفيرت، ما تكونش اوفيرت، بصح هنايا تولي مبلعه شويه. دونك كي تولي مبلعه نقولوا عندي تكون inférieure à 2,5. نقولوا بلي elle est considérée comme هذه لا سورفاس. هذه لا سورفاس تولي inférieure à 2,5. une fois تولي inférieure à 1,5 نقول بلي عندي un rétrécissement serré. voilà. donc on continue. merci. ça c'est rien. on continue. قال لك شويه لو retentissement تاع لا باثولوجي تاعي en amont يعني قبل شنو غادي يصرى. بون ايماجينيو هذه بلي صح الشيما شويه غير باش يجي مفهوم. هذه هي لا فالف تاعي ميترال، راه عندي ان ريتريسيسمون. قال لك شنو غادي يصرى اون امون يعني في هذه الجهه اللي قبل. لا بريسيون elle est augmentée dans l'auricule gauche. علاه؟ باسكو هي نورمالمون دورون لا دياستول لو سون تاعي يروح من لورييس ويهود الفونتريكول، بصح هنايا راه عندي ان ريتريسيسمون، ما راهش يقد لو سون ما راهش يقد يفوت نورمال. دونك مي ما راهش يقد يفوت غيتصالي اون ستاز تاع الدم هنايا في لوريكول غوش. صالي اون ستاز، لو فوليوم زايد بزاف، لوريكول خاصه يهود هذاك الدم، دونك لا بريسيون تزيد باش يسي يهود هذاك الدم. داكوغ، دونك لا بريسيون elle est augmentée dans l'auricule gauche à l'origine d'un gradient diastolique OG-VG.
غراديون دياستوليك يعني تولي عندي ديفيرونس كبيره تاع لا بريسيون بين لو جي والفي جي باسكو الفي جي راه نورمال ما صار فيه حتى بروبليم هو راه يقرع الدم يوصله وصاي بصح لوريكول مسكين راه في عنده بزاف دم زياده وراه يسي يهودا اكسيتيرا دونك لا بريسيون عنده تزيد بزاف يولي عندي ديفيرونس كبيره تاع بريسيون اونتر لوريكول غوش و لو فونتريكول غوش داكور نروحوا للحاجه اللي موراها قال لك تولي عندي اون ديلاتاسيون دو لوريكول غوش علاش تولي عندي ديلاتاسيون باسكو قلنا هنايا راهي عندي اون ستاز دو سون وهي نورمالمون ما تكونش كاينه اي لوريكول يدير ولي نفس لي في تاع لا ميسكولاسيون تاع واحد راه يدير لا ميسكولاسيون يسي يهود هذاك الدم دونك يولي يخدم ويسي شغل يدير هذيك الكونتر ريزيستانس باسكو لا بريسيون سي اون ريزيستانس كيما واحد بيدير ميسكولاسيون تكون عنده لا ريزيستانس ويتريني اغينست يعني ضدها هنايا يولي يخدم تولي تصالح اون هيبرتروفي كيما لا ميسكولاسيون بعد كي يوصل واحد الحد تاع ما يقدش ما يوليش يقد صاي هو عيا بزاف ترى لا ديلاتاسيون يولي يكبر بصح ما هذيك لا ماس مشكله تاعها ما عندهاش اون فورس نعيطوا لها لا ديلاتاسيون دو لورييت غوش داكور تاع اون فوا لا ماس سي فري كبرت بصح ما يقدر دير والو سي بون عيا تسمى عندي لا ديلاتاسيون دو لورييت غوش قال لك ا لوريجين دو تروبل ريتميك et d'accidents thromboemboliques. Alors, des troubles rythmiques, parce que le nœud sinusal, normalement, le rythme il est sinusal ou normal ou il est régulier. Mais ça, il trouve que l'oreillette est vraiment عيان, مراش يقد يدير des battements ولا مراش يقد يبومبي غاية و صاير عيان بزاف دونك يولوا كاينين دي تروبل ريتميك يولي زعما لوريكول دي فوا اكتوبيك هكا زعما خطر يبغوا يعاونوا سوا بار دي اكستراسيستول سوا بار لا فيبريلاسيون اتريال سوا بار لو فلوتير المهم كل خطره كيفاش يولوا صاري لي دي تروبل داريتمي ولا دي تروبل ريتميك ثاني قال لك تولي عندي دي اكسيدون ترومبو امبوليك سي سامبل قلنا هنا راه عندي اون ستاس دو سون ولا ستاج دو سون ايماجينيو هنايا كاين ان سون ستاغني دونك ستاغني غادي دير لي اون ترومبوز وهذيك الترومبوز قادره في اي دقيقه هذاك لو ترومبوس il se détache ويعطيني دي زومبول دونك على بها نقولوا عندي دي اكسيدون thromboembolique d'accord donc jusqu'à maintenant chaque قلنا le retentissement la pression floriette gauche تزيد parce que le sang راه هنا stagné بزاف ديمينوت غادي تحبس صح معليش قال لك غادي يولي عندي ان غراديون دياستوليك او جي في جي باسكو لا ديفيرونس تاع بريسيون راهي باينه لا ديلاتاسيون لورييت غوش من يعيا بزاف دي تروبل ريتميك زعما هو لورييت دي فوا اكتوبيك خطر يبغوا يعاونوا ودي اكسيدون ترومبو امبوليك سي دو ا لا ستاز هذيك دو سون يولي يتشكل لي ان ترومبوس وهذا الترومبوس يقد في اي دقيقه يسو ديتاش ويعطيني دي زومبول اون كونتينيو قال لك ثاني تولي عندي اون الفاسيون دي بريسيون بولمونير على الفاسيون دي بريسيون بولمونير باسكو هنايا قلنا في لورييت راهي عندي لا بريسيون عاليه بزاف هي نداري لي فين بولمونير نداري يجيبوا لنا الدم ويفرغوهم في لورييت بصح لورييت تقول لهم راني اون ساتوراسيون ما عنديش وين نستقبل الدم دونك هادو ثاني تولي عندهم اون ستاج دو سون هنا ثاني لو سون يولي ستاغني باسكو ما عندهاش وين يحط دونك لو سون راه ستاغني هنا ميم لي كابيلير ما عندهمش وين يحطوا الدم باسكو هذه ثاني راه عندها اكسي دو سون دونك هادو كاع تزيد لا بريسيون فيهم نقولوا عندي الفاسيون دي بريسيون بولمونير بدات من لي فين بولمونير في لي كابيلير بولمونير وما في لي زارتيك بولمونير غادي تزيد لا بريسيون باسكو كاع هذا كاع تراجي ما يوليش عنده وين يفرغ الدم تاعه دونك قال لك هذه لا بريسيون بولمونير الي دابور كابيلير يعني لا بريسيون وين الاولى اللي غادي تتوشا هي لا بريسيون هذه كابيلير d'accord responsable de la dyspnée et de l'œdème aigu du poumon علاه درنا dyspnée œdème aigu du poumon باسكو هنايا قلنا بلي لي كابيلير راهم عامرين بزاف بالدم ومن بعد هذاك الدم يولي يخرج لو تيسيو انترستيسيال ومن بعد قادر يوصل لي ثاني لي زالفيول اون فوا يوصل لي زالفيول والتيسيو انترستيسيال نقول بلي عندي او ا بي l'œdème aigu du poumon وهذه دير لي اون ديسبني باسكو لي بومون ما قدوش ياسيرو الخدمه تاعهم نيشان داكور دونك l'élevation des pressions pulmonaires ça commence par les capillaires هما الاولى اللي غادي يتوشاو باسكو صعب بزاف puis elle est artérielle pulmonaire dans un premier temps تكون post capillaire يعني من بعد مورا هادو اللي غادي لا بريسيون تزيد فيهم تولي باينه موراها غادي تزيد هنا جو سي با على هذه قبل هذه بصح بانت لي بلي هادو من صغار غادي هما يتوشاو الاولى تولي من بعد قال بوست كابيلير يعني هادو اللي غادي يتوشاو ومن بعد تولي بري اي بوست كابيلير يعني من بعد تتوشا هذه وهذه الجهه
ريفرسيبل ايريفرسيبل ما لقيتهاش، هو دايرها في الكور بصح ما فهمتش على ريفرسيبل ايريفرسيبل. ليسونسيال كي تسمى قال لك كي تتوشى لنا غير هاد الجهه بوست كابيلار اللي ريفرسيبل قادره ننقضوا المرض تاعنا. سينون كي تولي ميكست ودي تتوشى هاد الجهه وهاد الجهه بري والبوست هنايا تولي ايريفرسيبل. اخر روتونتيسمون قال لك à un stade avancé تولي عنده une défaillance du ventricule droit avec insuffisance tricuspide. علاه؟ باسكو قلنا بلي توجور عندي لو سون الي ستاغني كاع هنا في هذا لو تراجي بولمونير، راه ستاغني هنا دونك ميم نورمالمون الفونتريكول دروا نداري الدم تاعه دوران لا سيستول يعطيه لي بومون، يعطيه لي زارتير بولمونير، بصح لي زارتير بولمونير راه عندهم ستاغناسيون دو سون، يقول لها ما عنديش انا وين نزيدني الدم. دونك ميم دونك ليجيكسيون هذه ما يوليش يقدر يديرها نورمالمون، ما يوليش قادر ليجيكسيون هو ثاني يولي غير سي يدير ليجيكسيون يسي يعطي الدم هنايا بنفس الطريقه يسي حتى تصرى له اون هيبرتروفي، ومن بعد يوصل لواحد لو بوين تاع ما يقدش يولي يدير ليجيكسيون. سي بون عيا سي بون لا كونتراكتيليتي ولا لا فونكسيون انترينسيك تاعها تولي التيري، ولا تولي نقول عندي اون انسوفيزونس فونتريكولار دروات ولا نقول عندي اون ديفايونس دو فونتريكول دروا. قال لك ثاني تصالي اون انسوفيزونس تريكوسبيد. علاه؟ باسكو قلنا لو فونتريكول تاعي دروا هذا غادي تصالي اون هيبرتروفي باسكو يخدم بزاف. كي تصالي اون هيبرتروفي غادي يزيد في الديامتر تاعه، دونك ميم هاد الفالف تريكوسبيد تاعه غادي تزيد في تصرى لها اون ديلاتاسيون، الديامتر تاعها يزيد. دونك ايماجينيو ديامتر يزيد، هادو لي فويي تاع لا فالف تريكوسبيديان ما يولوش يتلاقاو. كي ما يولوش يتلاقاو يعني لا فالف هذه تاعنا ما توليش تتبلع، ما توليش تتبلع شنو معناتها اون انسوفيزونس تريكوسبيد. هي نورمالمون وين تتبلع كي تكون عندي لا سيستول، ما توليش تقدر تتبلع باسكو عندها اون ديلاتاسيون دو لانو تاعها يولي عريض على حساب لو فونتريكول، ما يولوش يتلاقاو تصرالي اون انسوفيزونس. اسكو جوسكا مينو فهمتوا الروتونتيسمون اون امون باسكو لي تري امبورطون اون فوا نفهمو صاي. ما فهمتش على لا فالف تريكوسبيد. صح تقدري تعاودي لا بارتي تاع ستاد تاع الفونتريكول دروا فيها بالانسيفيك. صح. دونك قال لك à un stade avancé تصالي une défaillance du ventricule droit. علاه؟ باسكو قلنا عندي une stagnation du sang، قلنا الاولى غادي تكون عندي stagnation du sang في كاع لو تراجي هذا بولمونير في لي فين بولمونير في لي كابيلير. هنا ثاني لو سون il est stagné، دونك ايماجينيو هنا السون il est stagné. حنا مداري في لا سيستول هذه تاع الفونتريكول دروا شدير الدم يكون عندها هنا لا سيستول. دونك ايماجينيو غير الكوتي دروا الدم راه هنا شدير تدمرها وتعطيه هنا لي زارتير بولمونير، بصح هنايا لي زارتير بولمونير يقولها انا راه عندي ان سوربلو دو سون ما عندك وين تزيديني. دونك هي شدير تولي تسيي معليش دير ليجيكسيون تاعها. دونك ايماجينيو هذا كيما لي في دو ميسكولاسيون عنده اون ريزيستانس هنا هو يخدم كونتريل، يخدم حتى تصرى له اون هيبرتروفي. داكوغ كيما لا ميسكولاسيون لا ماس ميسكولار تاعها تزيد ومن بعد يزيد يخدم صح. كي يدير هذيك ليبرتروفي شويه يبدا اسوري شويه هذيك ليجيكسيون ومن بعد حتى ما يقدش صاي سي بون يعيا. من يعيا بزاف نقولوا بلي عندي اون انسوفيزونس فونتريكولار دروات. على عندي اون انسوفيزونس لانسوفيزونس دروات معناتها بلي لو كور تاعي il peut pas assurer l'éjection. هذه هي الانسوفيزونس فونتريكولار، ما يوليش يقدر ياسوري ليجيكسيون. علاه؟ سي دو à la perte تاع la contractilité ولا تاع la fonction intrinsèque. هي لو فونتريكول شنو لو رول تاعه سي كو يتكونتراكتا ويدير لي ليجيكسيون، بصح ما يوليش يقدر يدير الخدمه تاعه باسكو عيا. دونك اون فوا عيا نقولوا عندي اون ديفايونس دو فونتريكول دروا. صاي فهمتوا هاد البارتي تاع ديفايونس؟ سي بون صح. ومن بعد قال لك ثاني تكون عندي اون انسوفيزونس تريكوسبيد. علاه؟ دونك ايماجينيو هذا لو كوتي هذا لو فونتريكول دروا قلنا بلي عنده غادي يدير لو ميم هذيك الخدمه تاع لا ميسكولاسيون. دونك صالح اون هيبرتروفي. ايماجينيو هذا يولي عريض يولي كبير هكا. دونك ميم هذا لانو هذه هي لا فالف تريكوسبيديان تولي عريضه ايماجينيوها تولي كبيره صح. دونك لي فالف هادو هي ممكن عندي شيما بصح درناها في لانسوفيزونس سي لو ميم ميكانيزم معليش. دونك هنايا ايماجينيو كاين دي فالف راهم لاصقين في دي فالف راهم لاصقين في هذا لانو. لا فالف تاعنا ولا لاباري فالفولار تريكوسبيديان فيه انو هكا انو جاي دويره وفيه دي فالف فيه دي فوي. دونك هادو لي فوي ما يولوش يقدروا يتلاقوا باسكو راه عندي ديلاتاسيون دو لانو راه كبير بزاف. لي دو بلوتو لي 3 فوي ما يولوش يقدروا يتلاقوا يتبلعوا دوران لا سيستول. هذه تاع ما يقدروش يتبلعوا سموها لانسوفيزونس تريكوسبيديان صح. سي بون سي بون عاد سامت سي بون.
c'est bon, merci. Et on continue. Donc, on va voir le retentissement en aval. Oui, oui. Je pense que mes chers nous avons tout parce qu'il reste 2 minutes pour nous. D'accord.